لو دخلت تشتري اي منتج من الصيدليه او السوبر ماركت بتلاقي موجود على العبوه من الخارج مستطيل فيه مجموعه من الخطوط البيضاء والسوداء، وفي تحت منها مجموعه من الارقام. تقريبا كل المنتجات في العالم موجود منها نفس الشيء ده، بدايه من القلم لعلبه المناديل، مستحضرات التجميل، الادويه، المواد الغذائيه، والاجهزه الكهربائيه والالكترونيه والمنزليه. وبعد ما بتشتري وتروح للكاشير علشان تدفع ثمن المنتج اللي انت اشتريته، بتلاقي خد المنتج منك وجربه لجهاز صغير، واول ما بيجربه بيطلع ضوء احمر وصوت تنبيه اشبه بصوت الانذار. ولو سالت البايع وقلت له ايه الرمز ده هيقول لك الباركود. ولكن هل فكرت يعني ايه باركود، وليه موجود على كل المنتجات، وايه مدى اهميه الباركود، والجهاز اللي بيقرا الباركود ده بيشتغل ازاي، وهل ممكن نصنع باركود بكل سهوله؟ ده اللي هنتعرف عليه في حلقتنا النهارده ان شاء الله. تابعونا. في الحلقه دي هنتعرف على العناصر اللي تخص الباركود أو ما يعرف باسم الرمز الشريط. أول جزئية في الحلقة ما هو الباركود. الجزئية الثانية استخدامات الباركود. رقم 3 مكونات الباركود. رقم 4 كيف يعمل الباركود. رقم 5 تاريخ ونشأة الباركود. رقم 6 الأرقام الموجودة تحت الشريط دي عبارة عن إيه. رقم 7 هل ممكن أي شخص يعمل باركود. والجزئية الثامنة والأخيرة ما هي أهمية الباركود. اولا الباركود زي ما احنا بنشوفه عباره عن شكل مربع او شكل مستطيل، بيتكون من عدد من الخطوط السوداء المستقيمه، وبيفصل ما بينها مساحات بيضاء واللي عاده بتكون اكبر واصغر في المساحه ومش متساويين. وبنستخدم جهاز خاص بمسح الباركود اسمه جهاز المسح الضوئي علشان نقدر نقرا الباركود الخاص بكل منتج. وظيفة الباركود الأساسية إن الكمبيوتر يتعرف على المنتج وسعره بشكل سريع، وده هيساعدك إنك تنجز حاجات كتيرة بصورة أسرع زي الشراء والحسابات والفواتير، وإنك تبقى عارف المنتجات اللي عندك قد إيه في المخزن. وأغلب المولات ومحلات البقالة الكبيرة والصيدليات بتستخدم الباركود للأسباب دي. الجزئية الثانية ما هي استخدامات الباركود. لو انت عندك محل كبير مزدحم فاكيد هتبقى محتاج تبقى عارف كل حاجة بعتها علشان تبقى عارف فاضل قد ايه في المخزن علشان تضمن ان البضاعة تبقى موجودة عندك دايما. ابسط طريقة هي انك تلف حوالين الرفوف وتشوف ايه اللي فاضي في المخزن وبعدين تجيب بضاعة وتملاها من تاني، او انك تكتب اللي بيشتريه الناس منك وبعدين تسجله في دفتر وتجيب بضاعة وتحطها تاني في الرفوف. ده طبعا حاجة كويسة بالنسبة لمحل صغير على كده، لكن لو كنت بتمتلك سلسلة لمحلات كبيرة او مولات هيكون الوضع مختلف. وكمان هتلاقي في صعوبة في اللي احنا قلنا عليه ده، لان عندك منتجات ملهاش حصر والموظفين اللي عندك ما عندهمش امكانية ان هم يعملوا جرد لكل المبيعات كل يوم. وكمان لو كنت كاتب السعر على المنتج ومحتاج تحط الاسعار الجديدة فهتضطر انك تحط الاسعار الجديدة على اصناف مرة تاني. ولو السلع اللي عندك بتسرق وكل شوية بتلاحظ ان في منتجات اختفت عندك، هل هتكون متأكد انك بعتها ولا اتسرقت؟ فهنا جه دور الباركود وحل كل المشكلات دي. فهو عمل لك حاجة عظيمة وفريدة من نوعها، حط لك كل الاسعار وكل الاصناف وكل المنتجات والمخزن على الكمبيوتر. كمان هتقدر تغير الاسعار وقت ما تحب من غير ما تضطر انك تحط سعر جديد على كل منتج. وبيديك ملاحظات وتقرير عن نقص المنتجات اللي عندك علشان تعمل طلبية جديدة علشان تضمن انها تبقى موجودة عندك دايما. بفضل تقنية الباركود الدقيقة جدا تقدر تكون عارف وعلى ثقة بان المنتجات اللي مبقتش موجودة عندك واللي باين ان هي اتباعت انها تكون اتسرقت، وده هيخليك تنقلها في مكان امن علشان ما تتسرقش مرة تانية. الجزئية الثالثة ما هي أجزاء ومكونات الباركود. بيشمل نظام الباركود على 3 عناصر أساسية. العنصر الأول جهاز كمبيوتر مركزي وقاعدة البيانات اللي فيها كشف لجميع المنتجات اللي عندك، ومين اللي باع السلعة المعينة، ومين اللي أدخل البيانات للسيستم، وفاضل قد إيه في المخزون، وسعر المنتج ده قد إيه. تاني حاجة في رموز شريطية أو باركود موجودة على كل المنتجات اللي أنت بتبيعها أو اللي الناس بتشتريها حوالين العالم كله. الحاجة الأخيرة جهاز المسح الضوئي، وده اللي بيقرا الباركود الخاص بكل منتج. طب بعد ما عرفنا يعني ايه باركود ومكونات الباركود، لازم نكون عارفين ازاي بيشتغل نظام الباركود، ودي الجزئيه الرابعه من الحلقه. الباركود في الاساس عباره عن فكره بسيطه جدا، انك بتدي لكل سلعه عندك رقم خاص بيها، وبعدين بتطبع الرقم على السلع علشان جهاز المسح يقدر يقراها. فممكن نطبع العدد نفسه، لكن المشكله
في الارقام ذاتها، لان الكمبيوتر ممكن يجرى رقم 8 على انه رقم 3 لو الطباعة فيها مشكلة، او ممكن يجرى الرقم 9 على انه رقم 6 لو المنتج معكوس. الستة فيها شبه كبير من التسعة، وده طبعا هيسبب فوضى ومشاكل كتير. طب احنا بالطريقة دي عايزين وسيلة نضمن بيها ان الارقام تتجري صح وفيها دقة عالية من الارقام المطبوعة علشان تتجري بسرعة وبدقة عالية. المشكلة دي حلتها تقنية الباركود، فهم عملوا نظام الباركود اللي هو عبارة عن شفرة لو اتجرت بأجهزة معينة يظهر لك الرقم الخاص بالمنتج. طب الباركود ده بيعمل ازاي؟ وهنا ده الجزء الرابع من الحلقة، آلية عمل الباركود. الجهاز الخاص بقراءة الباركود بيصدر ضوء شعاعي على الشفرة، فالأعمدة السوداء بتمتص الضوء والأعمدة البيضاء بتعكس الضوء الوارد لقارئ الباركود، اللي بدوره بيحلل الضوء المنعكس عليه ويفك رموز الكود ويبعت البيانات للجهاز المتصل ويعرضها. وده طبعا مش بيستغرق ثواني وبتلاقي كل البيانات اتعرضت قدامك على الكمبيوتر. طب ايه اول اختراع للباركود وتاريخ الباركود؟ ودي الجزئيه الخامسه من الحلقه، ما هو تاريخ الباركود. اول اختراع للباركود كان عام 1880 ولكن المشروع ما خرجش للنور. وفي سنه 1932 كان في طالب بيعمل دراسات عليا في جامعه هارفارد وعمل بحث حول البقاله المؤقته، ولكن فكرته ما خرجتش للنور بسبب الازمه الاقتصاديه اللي كانت بتعاني منها امريكا في الوقت ده. وبعد كده اتطور البحث عام 1949 على يد اثنين من المخترعين هم نورما جوزيف وبرنارد سيلفر، فابتكروا طريقة تحفظ وتعرض بعض المعلومات عن سلع ومنتجات محددة، وكانت عبارة عن مجموعة دوائر متداخلة ومختلفة الحجم، ولكن اختراعهم فشل بسبب ان تكاليفه كانت عالية جدا. وفي سنة 1973 قام جورج ليور بتطوير الشفرة الدائرية إلى شفرة طولية اللي هي معروفة في الوقت الحالي، واستخدموها لأول مرة في ولاية أوهايو. طب الارقام الموجوده على الباركود دي عباره عن ايه؟ وده موضوع الجزء السادس من الحلقه. الجزء الاول من الرمز بيبقى غالبا البلد المصدر، والجزء الثاني بيكشف لك عن الشركه المصنعه للمنتج، والجزء الاخير بيكشف لك عن المنتج نفسه. علشان كده انت تقدر تعرف كل حاجه عن المنتج من خلال الباركود، وتعرف المنتج المجلد من المنتج الاصلي، لان الباركود بيتم تعيينه من قبل منظمات عالميه واشهرها منظمه GS1، ودي موجودة تقريبا في كل بلدان العالم. المنظمة اللي احنا اتكلمنا عنها GS1 هي أشهر منظمة عالمية لتعيين الباركود، وتقدر تدخل على الموقع الخاص بيهم وتعرف كل حاجة عن المنتج والبلد المصدر والشركة المصنعة ومعلومات الاتصال بيهم وعنوانهم. وكمان موقع ubcdatabase.com، ودي قاعدة بيانات أنشاها مستخدمين حوالين العالم، وتقدر تعرف منتجات كتيرة من خلال الباركود الخاص بكل منتج. طب هو اي حد يقدر يصنع باركود بنفسه؟ ودي الجزئيه السابعه من الحلقه. في الفتره السابقه كان تعيين الباركود مقتصر فقط على المنظمات الخاصه بتعيين الباركود، ولكن بفضل التقدم التكنولوجي بقى اي حد يقدر يصنع باركود، وطبعا من خلال مواقع ويب او من خلال تطبيقات ايفون او اندرويد. ولكن الباركود اللي بيتعامل من خلال التطبيقات او مواقع الويب مش بيكون رسمي ولا قانوني، لانه ما تعينش من خلال منظمه مختصه بتعيين الباركود. وده طبعا اي حد يقدر يصنع باركود، ولكن المنتج لازم يكون له سجل تجاري وخاضع لمصلحه الضرائب الخاصه بكل دوله علشان يبقى قانوني. وعلشان تقدر تبيع المنتج الخاص بيك في الاسواق لازم يكون قانوني ومسجل. وكمان مواقع زي امازون لو انت بتشتري منها المنتجات، كل الباركود اللي فيه باركود مسجل وقانوني، ومش باركود مصنوع من خلال تطبيق هاتف ولا موقع ويب، وإنما بيكون متعين من قبل منظمات متخصصة في المجال ده. والجزء الثامن والأخير من الحلقة، فوائد الباركود. أول فايدة من استخدام الباركود إنه هيديلك دقة أفضل. الاعتماد على الباركود لمعالجة البيانات هيديك دقة أكبر من الاعتماد على البيانات اللي بيتم إدخالها بشكل يدوي واللي بتكون معرضة للأخطاء. تاني حاجة، البيانات متاحة فورا، دي بسبب سرعة معالجة البيانات وتوفر معلومات حوالين مستويات البيع والمخزون في الوقت الفعلي اللي انت فيه. الفايدة الثالثة مش بيحتاج لتدريب كتير، وده بفضل بساطة المسح الضوئي واستخدامه، وان اي حد تقريبا ممكن يقدر يستخدم الباركود ويتعلمه بكل سهولة ومش هيحتاج وقت كتير. الفايدة الرابعة، تحسين العمل والجودة داخل المنشأة او النشاط التجاري، ودي بسبب انه هيعرفك حركة المبيعات وايه المنتجات اللي بتطلب اكتر وايه المنتجات اللي عليها سحب قليل، فبالتالي هيبقى عندك فكرة عن المنتجات اللي انت محتاجها بشكل يومي والمنتجات اللي بتقعد فترة عندك على ما تتباع، وده يخليك تجيب مخزون قليل من المنتج اللي هو مش بيتباع بصورة كبيرة، وتركز اكتر على المنتجات اللي بتتباع بصورة اسرع
وهو بيديك تقرير عن كل المنتجات اللي عندك وحركة المبيعات. الفائدة الخامسة تنفيذ الباركود منخفض التكلفة جدا، سواء على الشركة المصنعة اللي بتصنع الباركود. تكلفة تعيين الباركود مش بيبقى عالي جدا زي ما الناس متصور، بيبقى منخفض التكلفة. وكمان بالنسبة للبايع مش هيكون محتاج غير جهاز كمبيوتر وجهاز مسح ضوئي وبرنامج خاص علشان يعرض معلومات الباركود وأسعار المنتجات ويعمل الفواتير ويسهل كل الأمور الخاصة بالبيع، وتكون بصورة أفضل ودقة عالية جدا. أعزائي المشاهدين، بكده نكون وصلنا لنهاية الحلقة. أتمنى إن احنا يكون حصلت استفادة عالية جدا وعرفنا معلومات مبسطة عن الباركود وكيفية عمله وليه موجود على كل المنتجات وكل ما يتعلق بالباركود. دمتم بخير. كان معكم أحمد يوسف، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.